عرفت شنو هي المقدمه باش غادي نبقى ندير لكم. المهم نبقى نقول هيلو هي جايز هي لي في المهم شحال بحال هكا حتى نلقاو شي سميه زوينه. كي عندكم شي افكار خليهم ليا في لي كومونتير. جيسبر كو فو تالي بيان. كيف راكم؟ رمضان مبارك سعيد. الله يدخل عليكم باش ما تمنيش ان شاء الله. انا رجعت لكم اليوم بنوفيل فيديو. هاد لا فيديو غادي تكون ان شاء الله سبيسيال. الفيديو ديال اليوم get to know me. درت لكم بوست في انستغرام قلت لكم سولوني الاسئله اللي بغيتو تعرفوهم عليا. سيت كاع دوك لي كيسيون اللي قلتو ليا اللي كيتعاودوا بزاف ودرتهم هنا كتبتهم. الا كنتي مهتم ولا مهتم باش تعرفوا عليا اكثر او في لا فيديو حتى الاخر. نبدا باول سؤال اللي هو شنو سميتك؟ انا سميتي الهام وعارفه بزاف بلي غادي يكونوا عارفين هذا السؤال. اصلك منين؟ انا اصلي من الجزائر. بزاف كيتسولوني شنو هي علاقتك بالجزائر. انا جزائريه، بابا جزائري، عندي جنسيه جزائريه. عندي جوج ديال الجنسيات، جزائريه ومغربيه. فين ساكنه؟ انا ساكنه في ورزازات، تولدت في ورزازات وساكنه في ورزازات. شحال في عمرك؟ انا عندي 21 عام، من مواليد 1998. شنو هو البرج ديالك؟ انا البرج ديالي القوس. تولدت في نهار 6 شهر 12. واش عندك شي تاتواج ولا شي بيرسينغ؟ انا ما عندي حتى شي تاتواج. بيرسينغ عندي دابا راه ما دايرهش كاع الطوانق حيت كيبرزطوني. عندي هنا وحده وعندي هنا، عندي هنا وعندي هنا. كنحماق على لي بيرسينغ ديال ودنيا. باقي باغا ندير ان شاء الله فاش يسالي كونفينمون نبغي نزيدهم غادي ندير لكم فيديو. شنو هي الاكله المفضله ديالك؟ انا عندي بزاف ديال الاكلات. حاولت نفرق على البلدان. نبداو بالمغرب. انا كيتعجبني الرفيسه، كنحماق على الرفيسه والدجاج المحمر ديال العراسات، ماشي الدجاج محمر العادي ديال العراسات كتحط عليه الاكل الجزائري الدولمه كنحماق عليها. وحماس، واحد لا سلطه سخونه، شلاطه سخونه سميتها حماس كتعجبني. اكل المكسيكي كيحمقني بصح ما كيعجبنيش الحرور. هما معروفين بالحرور، ما كيعجبنيش انا الحار. اي اكله كتعجبني ما كنديرش فيها الحرور. احسن اكله في الاكل المكسيكي كاسادياس واعره. انا كنت صوبتها في الدار. الا بغيتو لا غوسيت ديالها قوليها لي غنحطها لكم. نكملوا. ماي فافوريت كولر. الحقيقه انا ما عندي زعما شي لون بريسيز كيعجبني، كلها على حسب المود. بصح هاد الاواخر وليت انتريسي بزاف اللون الصفر كيحمقني ميمكنليش. كيف جاتكم التقطيعه؟ عجبتكم ولا لا؟ اللي باقي ما شافش لا فيديو ديال كيفاش قطعت شعري غادي نخليها لكم لا باغا تعرفوا ولا تسناو حتى يسالي لا فيديو في الاخر غادي تلقاو كيفاش تدخلوا ليها. يلا نكملوا. ماي فيفوريت درينك. المشروب المفضل عندي نورمالمون انا كيعجبني الماء، هو احسن مشروب. ولكن زعما المشروب اللي كيعجبني بزاف في الصيف هو ميلك شيك اوريو. واخا زعما فيه بزاف ديال لي كالوري بصح كيعجبني. وفي البرد كيعجبني الشوكولا شو مخلط مع شويه ديال القهوه اولا كابوتشينو. بصح شوكولا شو كيعجبني بزاف. نكملوا. ماي فافوريت فاكانس. احسن عطله دوزت. نورمالمون انا ما كنسافرش بزاف. بصح نقول احسن عطله دوزت هي العطله اللي كندوز في الجزائر. كيدوزو زوينين بزاف. الرياضه المفضله عندي انا نورمالمون كنتريني في لاصال. زعما ما كنديرش شي سبور اكزاكت. كيعجبني كيك بوكسين وكيعجبني لا ناتاسيون. من صغري باغا ندير لا ناتاسيون بصح في مدينتي ما كانش فين نديرها. كنتسناو الصيف باش نمشيو لا بيسين ولا البحر. الموهبه اللي نبغي تكون عندي نورمالمون انا كنحماق على البيانو من صغري. وانا كنقول بلي بغيت ندير بيانو بصح في مكتب البيانو ولا نرسم بالصباغه. جادور نصغر طابلو ولا ورقه بيضاء ونهز الصبايغ ونبدا غير نلون. كنت كنرسم فاش كنت صغيره غير كنخربق بصح حبست ما كملتش راكم عارفين. يلا كنفكر نعاود ناخذ دوك المادغي ولا داكشي حيت ما عارفاش بزاف شنو خاصني نشري.
حتى يفوت هذا الكونفينمون ونعرف بالضبط شنو خاصني نشري ونمشي نشريه ونبدا ان شاء الله. شنو هو البلاد اللي نبغي نمشي ليه؟ واش عمرك سافرتي برا المغرب؟ سافرت برا المغرب بلاد واحد اللي هو الجزائر. البلاد اللي نبغي نمشي ليه، انا عندي بزاف ديال البلدان باغا نزورهم، انا كنحماق على السفر. من البلاد اللي باغا نزورها هي بالي، البرازيل، اليونان، بزاف. شنو هو افضل فيلم عندك؟ انا نورمالمون ما كنتفرجش في الافلام بزاف، مره في شحال كيعجبوني الافلام ديال ديزني بزاف كنتسطى عليهم، كيعجبوني الافلام ديال التشويق وديال الخيال. باغ كونطخ انا كنتفرج بزاف لي سيري، كيعجبوني لي سيري بزاف حيت كيعجبني نبقى عايشه مع الحاجه. الفيلم دغيا كيحبس. شنو هو المسلسل اللي كيعجبني؟ انا كيعجبني ياساك الما وسيفرين كزر، هما مي فيفوريت بور لانستون كيعجبوني. سو ذاتس ات. السؤال ما قبل الاخير، do you have واش عندك شي حيوانات اليفه في الدار؟ يس، عندي بنتي قطيطة سميتها سلدة، كنحماق عليها. بلاتي نوريكم. هاي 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 هاي، قولي لهم سالو، انا بنت ماما. اخر سؤال هو علاش بديتي يوتيوب؟ انا نورمالمون من 2014 باغا نبدا، بصح كل خطوه شنو كنقول ما عنديش لي مويا، ما عنديش باش نصور، ما عنديش بقيت كنأجل حتى العام اللي فات بديت انستغرام. انا اصلا عندي انستغرام من شحال هاد، رجعته بوبليك. حسيت بلي داكشي اللي كندير خصو يتبارطاجا مع الناس، وبزاف الناس كانوا كيقولوا لي خاصك ترجعيه بوبليك. السبب الثاني هو انا كيعجبني هادشي ديال نبارطاجي مع الناس، كيعجبني نعاون الناس، كيعجبني نعطي داكشي اللي عندي. السبب الاخر هو راني في واحد المرحله اللي هي حرجه بالنسبه ليا على قرايتي. هذا الموضوع ما غاديش نهضر عليه دابا، ما مستعداش باش نهضر عليه حتى نعرف راسي اشنو باغا، من بعد عاد نقدر نهضر عليه. الفراغ اللي كان عندي قلت علاش لا ما نحلش يوتيوب ونبدا نعطي داكشي اللي كنعرف. تما قررت نبدا. هادو هما الاسئله اللي عندي دابا. الا باقي عندكم دوطخ كيسيون ما تنساوش تخليهم ليا في لي كومونتير اولا في انستغرام. اللي باقي ما متبعنيش في انستغرام غادي نخلي ليه لاكونت هنا، وسيري تبعوني، راني كنكون فيه اكتيف بزاف، كنشارك معكم الحاجات ديالي، كنشارك معكم ماي هيلثي فود، شنو كناكل الفطور، الغداء، العشاء. ودابا مع رمضان ان شاء الله غادي نبقى نبارطاجي معكم لي غوبا اللي كندير. اللي انتريسي بيا داكشي اللي كندير يمشي يتبعني في انستغرام. ذاتس ات. جيسبر يكون عجبكم هذا لا فيديو ونكون خفيفه القلب عليكم ونخليكم على خير.